السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا مرحبا بكم من جديد ومع حلقة جديدة من حلقات تفسير الرؤى والأحلام. والنهاردة إن شاء الله هنفسر رؤية الشجرة في المنام. لكن قبل ما نبدأ حلقتنا زي ما احنا متعودين ما ننساش نصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكمان اللي لسه بيشاهدنا لأول مرة يعمل اشتراك في القناة واللايك للفيديو وتفعيل الجرس. ويلا بينا نبدأ على بركة الله سبحانه وتعالى. رؤية الشجرة في المنام للرجل نعمة من الله سبحانه وتعالى، وأيضا تدل رؤية الشجرة في المنام على مولود. تدل رؤية الشجرة في المنام على مولود. امتلاك الشجرة في المنام تدل على القيادة والريادة بالنسبة للرجل. ووجود الشجرة في البيت تدل على كثرة المشاكل وعدم الاستقرار. أيضا رؤية الشجرة الخضراء تدل على العمل الصالح، ولو كانت الشجرة يابسة فهذه تدل على موت مريض. فهذه الرؤية أو رؤية الشجرة اليابسة تدل على موت مريض لديك. أما رؤية قطع الشجرة للرجل فهي قطيعة رحم، يعني راجل ما بيصل رحمه وبعيد عن صلة أرحامه تماما. أما الشجرة للعزباء أو تأويل رؤية الشجرة للفتاة العزباء فهذه تدل على الزواج قريبا. وأما الشجرة اليابسة للفتاة العزباء فإنها تدل على الفشل أو فشل في الحياة. قطف ثمار الشجرة للعزباء تدل على حب كبير من زوجها القادم. وغرس الشجرة وغرس الشجرة أي زراعة شجرة تدل على أن السنة مليانة أو مليئة بالأخبار السعيدة. أما رؤية الشجرة للمرأة المتزوجة على حسب الحالة، فإذا كانت الشجرة حسنة المنظر فهي تتمتع بعشرة طيبة مع زوجها وحياة كريمة مع زوجها. وإن كانت الشجرة غير حسنة أو يابسة فإن علاقتها مع زوجها علاقة غير حسنة. طيب، وأيضا رؤية الشجرة بالنسبة للمرأة الحامل، رؤية الشجرة بالنسبة للمرأة الحامل فإنها تدل على أو معذرة، رؤية الشجرة للمرأة المتزوجة ربما تدل على حمل، ربما تدل على حمل هذه المرأة. أما رؤية الشجرة للمرأة الأرملة فهي زواج مرة ثانية بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة. إن رأت الشجرة خضراء فإنها ستتزوج مرة ثانية بالنسبة للمرأة الأرملة أو المرأة المطلقة. وإذا رأتها يابسة تدل على الحزن. إذا رأت المرأة الأرملة أو المطلقة الشجرة يابسة ناشفة يعني فإنها تدل على الحزن والاكتئاب والوحدة. رؤية الشجرة الخضراء أيضا للمطلقة ربما تدل على الرجوع لزوجها مرة ثانية. وإن رأت المرأة المطلقة الشجرة يابسة فإنها من المستحيل أن ترجع إلى زوجها. أما بالنسبة للمرأة الحامل إذا رأت الشجرة خضراء فإنها ستلد بإذن الله مولودا ذكرا. وإذا رأتها يابسة، إذا رأت المرأة الحامل الشجرة يابسة فإنها تدل على إجهاض أو فشل في الحمل، أو ربما تكون الولادة متعثرة، وأيضا إذا رأت المرأة الشجرة أو قطع شجرة فهي ربما يموت شخص عزيز عليها. وأيضا تدل على نقص في المودة والمحبة ونقض العهود في حياتها.
ده كان تفسير رؤيا الشجرة في المنام على عجالة سريعة بالنسبة للرجل والمرأة المتزوجة والعزباء والمرأة المطلقة والأرملة والمرأة الحامل. إن عجبك المحتوى ولسه بتشاهدنا لأول مرة، يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو وتفعيل الجرس، وما تنساش تعمل شير للفيديو عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.